السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهاردة مختلف خالص عن طيور الزينة. النهاردة هنتكلم عن انواع الطيور الجارحة. وطبعا اعذروني على الغيبة الفترة اللي فاتت، ويسلم حمزة عبد التواب اللي سأل وقال لي ان احنا مختفيين وما بننزلش فيديوهات الفترة دي. طبعا يا جماعة يعني والله ان احنا ما بننزلش فيديوهات ده بيكون غصب عننا، فاعذروني. تمام. النهاردة هنتكلم عن 3 انواع من الطيور الجارحة. طبعا اول نوعين دول الحاجة الكبيرة دي والكبير والصغير ده، دول الناس كلهم بيتلخبطوا فيهم، ويقول لك الصقر والعقاب. تمام. طبعا الناس بتقول الصقر والنسر. تمام. طبعا النسر ده حاجة أكبر من العقاب، ولكن بيكون أصلع الراس. تمام. وبيكون طير جياف، بيصطاد ما بيصطادش خالص، وبياكل الجيفة أو بياكل الحاجات الميتة فقط. أما الحتور دي بتصطاد. تمام. طبعا الاتنين اللي في الأول دول العقاب اللي هو ده، والصقر اللي هو ده، دول بيصطادوا بالنهار. اما بالنسبه اللي معانا دي فدي البومه، ودي صياد ليلي. تمام. طبعا لو ملاحظين هتلاقوا ان الجناح ده ساقط كده، فدي بومه جايه لنا انقاذ. جناحها مكسور، واحنا ان شاء الله هنحاول نعالجه، او هنحاول ان احنا نظبط له الدنيا كده علشان ايه تخف وتبقى تمام تاني. نيجي بقى للفرق بين الصقر وبين العقاب. طبعا زي ما انتم شايفين كده، لو ركزتوا هنا كده يا جماعه، العقاب الريش بتاعه نازل لحد بداية الصوابع. تمام. زائد ان حجمه بيكون كبير جدا. اما بالنسبة للصقر هنا، تمام، فطبعا حجمه صغير، ولكن لو لاحظتوا هتلاقوا ان رجله اهي، شايفين، ما فيهاش ريش. تمام. البوم برضو نفس القصة، بيكون ريشه واصل لحد الصوابع. وكمان المميز بقى فيه انه اكتر ان هو بيكون واصل لحد المخالب كمان. طبعا زي ما انتم شايفين الطيور الجارحة ما شاء الله يعني عندها مخالب جبارة. دي مخالب البومة زي ما انتم شايفين ايه حجمها عامل ازاي. تمام. شايفين حتى علمت في صباعي لمجرد بس ان انا ايه لمستها. طبعا مخلب الصقر شايفين يا جماعة، شايفين بيغرز ازاي. اما بقى بالنسبة لمخالب العقاب فالحجم يعني ما شاء الله في حتة تانية. شايفين المخلب عامل ازاي. تمام. طبعا العقبان انواع كتير جدا جدا. عندنا بيجي مصر تقريبا 7 انواع. البوتد، البونيلي، الجريتر سبوتد، الليسر سبوتد، التاوني، الستيب ايجل، والامبريال ايجل، وجولدن ايجل. طبعا ده الستيب ايجل. تمام. طبعا الصقور في انواع منها يعني لا تعد ولا تحصى. في الشرياص، في الوكري، في الجلمة، في الشاهين البحري، في الشاهين الجبلي، في الجير، في الحر. واللي معانا ده صقر الوكري. تمام. طبعا ما شاء الله دي رزان، ودي اتفكت طير مفكوك. اما دي بالنسبه للعقاب ده فده عقاب السيب، وده على وش فك. اما بالنسبه للبوم فاحنا عندنا انواع كتير جدا برضو من البوم، ولكن اللي بيجي مصر برضو حوالي 6 او 7 انواع. في البومه قصيره الاذن، طويله الاذن. في اللي معانا دي البومه العقابيه او البومه الفرعونيه. وطبعا البوم القصير الاذن وطويل الاذن بيتسمى طويل او قصير الاذن بسبب الجزء ده بيبقى طويل. ده طبعا مش ودانه، ده ريش واقف كده. تمام. اما دي بومه فرعونيه او بومه عقابيه، وهي اكبرهم حجما في مصر. عندنا القزميه، بوم الحظائر اللي هو على وجه قلب، البوم الفرعوني اللي هو ده اللي قدامنا، وفي قصيره الاذن وطويله الاذن. تمام. وطبعا زي ما انتم شايفين كده شكله ما شاء الله اللهم بارك، وحجمه اكبر من حجم الصقر ده بالنسبه للبومه العقابيه. في طبعا اشكال واحجام بتختلف. طبعا زي ما انتم شايفين كده ان بؤبؤ العين بتاع البوم ما بيتحركش لا يمين ولا شمال، فبالتالي البومه بتلف راسها بتقريبا 320 او 340 درجه، يعني بتلف شبه دايره كامله، لكن ايه ما بتلفش دايره كامله. تمام. فده كده الفرق بين الطيور الجارحه زي ما انتم شايفين في الحجم وفي الشكل. طبعا زي ما انتم شايفين كده الفرق بين العقاب والصقر في الحجم، علشان ناس كتير جدا بتسألني تقول لي اللي معاك ده صقر ولا نسر. طبعا النسر حجمه اكبر من العقاب، ولكن محدش بيربيه لانه طير جياف ما بياكلش الا جيفه. فده الصقر والعقاب. تمام. شايفين الحجم عامل ازاي. ثواني اجيب لكم شكله برضو من ورا. شايفين يا جماعه الفرق بينهم عامل ازاي. كده اعتقد الحجم باين اكتر، لان وانا قدام الزاويه ما بتبينش حجم قوي. طبعا برضو هنا هتلاحظوا ان البومه جناحها مكسور فمريح لتحت. تمام. الجناح التاني طبعا سليم. شايفين فرق الحجم، شايفين المخالب عامله ازاي. ما شاء الله يعني حاجه مرعبه. بس طبعا علشان تبدا تربيه طيور جارحه محتاج 4 حاجات لازم يكونوا معاك.
اولا البرقع اللي هو ده حجمه صغير زي ما انتم شايفين كده بالنسبه للصقور، حجمه كبير بالنسبه للجوارح. طبعا الحبل الصغير ده بتشده الاتنين مع بعض بيفتح البرقع فبتخرج بتشيله. الحبل الطويل ده بيبقى بيربط. تمام. السبوق وده منه نوعين، السبوق الجلد اللي هو زي ده، والسبوق العربي اللي هو زي ده. تمام. بيجي مع السبوق حاجه اسمها المرسل، وده اللي هو بيبقى اخره جنش بتربط فيه حبل وقت التدريب. تمام. او بتربطه في الدس او في الحلقه اللي في الدس اللي زي. طبعا الدس لازم ده الجزء التالي. الحاجه الثالثه طبعا احنا قلنا البرقع، قلنا السبوق، واخيرا الدس اللي بيتلبس في الايد. تمام. وفي بيكون في منه يمين او شمال على حسب انت هتفضل ايه او انت بتستخدم ايه. طبعا اغلب الناس بتجيب دس شمال علشان ايدها اليمين اللي بتستخدمها في كل حاجه تبقى حره. تمام. طبعا الدس اهو بيكون في حلقه علشان تربط فيها الجنش، وطبعا بيحميك من مخالب الطير لما بيكون لسه جاي، لان طبعا المخالب دي بتكون قويه جدا، ولو غرزت في ايدك ممكن تعورك. كمان المخالب بتاع العقاب قوتها 3 أضعاف قوة كف الإنسان، يعني الطير لو قفل على إيدك أنت مش هتعرف تفكه. تمام. ده العقاب عشان قوته. بالنسبة للصقر فأنتوا زي ما انتوا شايفين كده، شوفوا يعني البوز بتاعه عامل ازاي يا جماعة، عامل زي الإبرة. ثواني أحاول أعمل لكم زوم. شايفين عامل زي الإبرة، فطبعا هيبقى شرس جدا. كمان مخالب العقاب كبيرة، منقار العقاب أو المنصر بتاعه شوفوا طبعا ده مبرود، يعني احنا مقصرينه كده عشان ما يعورش. لكن لو بصيت للصقر هنا، ثواني، شايفين الإبرة اللي في الآخر دي ممكن تعور خالص. كمان في البوم، لكن البوم بطبعه هادي، يعني الطيرة دي لسه ممسوكة امبارح، ولكن زي ما انتم شايفين هادية خالص مفيش أي عض. هي كل المشكلة برضو معاها في جناحها. طبعا حجم البوم كبير. شايفين يا جماعة ده الجناح السليم، شايفين الطاقة دي، سامعين؟ بس فالله المستعان. طبعا ان شاء الله هنزل لكم فيديوهات شورتس وعلى اليوتيوب وعلى الفيسبوك، صفحة وقناة أسرار الطيور والحيوانات. تابعونا على الفيسبوك وتابعونا على اليوتيوب، هتشوفوا تدريبات ليهم ان شاء الله. وطبعا هتشوفوا رحلة علاج البومة العقابية، واختاروا لنا اسم ليها. طبعا العقاب ده اسمه بشرى، واحنا اخترنا الاسم ده عشان تكون بشرة خير لينا، بدل لانها مكان اعصار اللي اطلقناها لوجه الله. اما ده بالنسبة للصقر فاسمها رزان، فاسماء جميلة. طبعا اختاروا لنا اسم للبومة العقابية دي، وتابعوا معانا فيديوهات تأهيلها وفيديوهات تدريب بشرى ورزان. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وكومنت وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس، وبكده نقدر نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.